بسم الله الرحمن الرحيم. مرحبا بكم في القناة ديالكم بريدج اوف نوليدج. قبل ما نبداو في هاد لا فيديو اللي غتكون على لا دوزيام بارتي دي زيفي دو كوميرس اللي هي لي زيفي امبيي و لو رينوفلومون. غادي نديرو واحد بتيت ريفيزيون لا بارتي الاولى اللي كانت على لا كرياسيون دي زيفي دو كوميرس و لور موبيليزاسيون. بالنسبه لا كرياسيون دي زيفي دو كوميرس قلنا كاين دو سيتوياسيون. لا سيتوياسيون الاولى هي ملي كتكون لا كرياسيون دي زيفي دو كوميرس دارت في نفس لو جور ديال لاشا او لا فونت. السيتوياسيون الثانيه ملي كيكون la création d'effets de commerce دار في une date ultérieure la date d'achat ou la de vente. بالنسبه لا كونطابيليزاسيون في الكال الاول كان بالنسبه للفورنيسور كي كريديتي فونت مارشانديز ولا تا تي في فاكتوري اون جينيرال وكي ديبيتي لو كونت كليون اي في ا ريسيفوار اللي كيبين انه لا فونت دارت اون كونتر بارتي دان effet de commerce. بالنسبه للكليون كي ديبيتي اشات مارشانديز و اي تا تي في ريكوبيرابل سور شارج اون جينيرال Donc, crédite le compte fournisseur et fait payer l'équilibre en l'achat en contrepartie d'un effet de commerce. بالنسبة للسيتوياسيون الثانية واللي كيف ما قلنا كتكون اللي كيكون فيها لا كرياسيون ديفي دو كوميرس دار في واحد لا دات ultérieure لا دات د لاشا او لا فونت، يعني لا دات بالنسبة للاشا ولا لا فونت درناهم اكريدي، ولكن النهار اللي قبلنا ان effet de commerce يعني تكريا ان effet de commerce كانت في اون دات اخرى. هنايا le fournisseur qui a annulé la créance en créditant le compte client, en débitant le compte client et fait à recevoir, ou bien le client qui a annulé la dette en débitant le compte fournisseur, en créditant le compte fournisseur et fait à payer. هادشي اللي كاين بالنسبه لا كرياسيون. بالنسبه لا سيركولاسيون دي زيفي دو كوميرس يعني دور موبيليزاسيون كاين 3 زوبيراسيون اللي نقدروا نديرو بان ايفي دو كوميرس. برومييرمون لوندوسمون، يعني حنا عندنا واحد ليفي دو كوميرس اللي تلقينا مع ان كليون ديالنا وحنا بالدور ديالنا عندنا واحد الكليون اللي كيتسالينا الفلوس، غادي نوندوسيو له داك ليفي دو كوميرس و غادي نانيليو ديك لا ديت اللي عندنا تجاهو. دوزيام اوبيراسيون او قبل ما ندوزو لدوزيام اوبيراسيون بالنسبه لا كونطابيليزاسيون كان انيليو ديك لا ديت اللي كانت عندنا تجاه داك الفورنيسور اون ديبيتون لو كونت فورنيسور اون كريديتون لو كونت كليون اي في ا ريسيفوار. هاد النهار اللي شدينا داك ليفي من عند الكليون كان كليون اي في ا ريسيفوار في الديبي. دابا اون فوا عطينا داك ليفي لان فورنيسور ديالنا غادي نكريديتيو داك لو كونت كليون اي في ا ريسيفوار، لحقاش سي اون اوبيراسيون دوندوسمون. بالنسبه لا دوزيام اوبيراسيون اللي نقدروا نديرو بان ايفي دو كوميرس هي لا ريميز ا ديسكونت. عندنا ان ايفي دو كوميرس ولكن حنا محتاجين الفلوس في هاد لا سيمين باغ اكزومبل، ما غاديش نستناو حتى ليشيونس، غادي نمشيو عند لا بنك وهذه هي لا بروميير اوبيراسيون يعني لو ريميز لا ريميز ا ديسكونت. ملي كنديرو لا ريميز ا ديسكونت او نيفو دو جورنال كتكون اوكين اكريتور كونطابل حتى كتصيفط لنا لا بنك ان افي دو كريدي، يعني الفلوس دخلوا لنا لا بنك عاد كنمشيو نديبيتيو لا بنك وكنخلصوا لي زاجيو اور تاكس وكنخلصوا عليهم التي في لي زاجيو كيف ما قلنا هما لي سكونت ولا كوميسيون، كنخلصوا التي في وكنكريديتيو لو كونت كريدي ديسكونت 55 20. ونهار اللي كتجي لاشيونس الكليون ديالنا كيخلص لا بنك كنمشيو كنديبيتيو داك لو كونت كريدي ديسكونت، يعني كانوليو حيت كان ديجا مكريديتي وكنكريديتيو لو كونت كليون اي فا ريسيفوار. بالنسبه لا troisième اوبيراسيون اللي هي لا ريميز ا لونكيسمون فيها دو اوبيراسيون. لوبيراسيون الاولى اللي هي لا ريميز دو ليفي ا لونكيسمون اللي فيها كنديبيتيو لو كونت اي في ا انكيسيو ا لونكيسمون وكنكريديتيو لو كونت كليون اي في ا ريسيفوار. موراها كتصيفط لنا لا بنك ان افي دو كريدي كنمشيو نديبيتيو لا بنك و سيرفيس بانكير اللي كيعني المونطون ديال لا كوميسيون لي تا تي في ريكوبيرابل سور شارج وكنكريديتيو لو كونت ديال اف ا انكيسي او ا لونكيسمون. هادشي اون جينيرال هو اللي شفنا في البارتي الاولى، و بور بليس دو ديتاي تشوفوا الفيديو اللي قبل. بالنسبه لا بارتي الثانيه غادي تكون على لي زيفي امبيي و لور رينوفلومون. ملي كنهضروا على لي زانسيدون دو بايمون فاحنا كنهضروا على المشاكل اللي يقدروا يوقعوا في الخلاص دان ايفي دو كوميرس. مشكل واحد وهو انه هاد السيد اللي عطاك ليفي دو كوميرس ما عندوش الفلوس في لا بنك. وهنايا كاين دوك واش هاد السيد غادي يعيط لك افون ليشيونس ويعلم لك السي فلان وي فلاني راه ليفي اللي عطيتك في ليشيونس اللي اتفقنا عليها راه ما غيكونوش عندي الفلوس في لا بنك. وهنايا كتجلسوا كتفقوا على حل ما بين جوج حلول. ان فيت الحل اللي كيفرض راسو سا ديبون على لا سيركولاسيون ديال ليفي دو كوميرس وغنشوفوا هادشي اون ديتاي. بالنسبه للكاد الثاني هو انه هاد السيد ما كيعلمليكش كيخليك حتى لاشيونس وكتفاجئك لا بنك اون كا درتي ريميز ليسكونط ولا ريميز لونكيسمون
كتعيط كتقول لك داك لي في راه امبيي اون كا دوندوسمون كيعيط لك لو فورنيسور كيقول لك اودي داك لي في اللي عطيتيني راه امبيي. دابا غادي نبداو لا بروميير بارتي. لا بروميير بارتي هي فين هاد لي كليون كيعلمك افون ليشيونس وكيقول لك انه الفلوس ما كاينينش في لا بنك. هنايا ديبون على لا سيركيلاسيون ديال داك لي في اللي عطاك الكليون ديالك، واش مازال راه هو عندك او لا درتيلو لا ريميز على ليسكونت او لا درتيلو لوندوسمون. Premier cas, effet détenu par le tireur, yani l'effet راه عندك. Deuxième cas, l'effet n'est pas détenu par le tireur, مراهوش عندك. دابا في البروميير كا l'effet راهو مازال عندك والسيد علم لك انه في لا دات ديشيونس الفلوس ما غيكونوش. دونك الحل الوحيد اللي كاين شنو هو انه غادي تانيليو داك ليفي القديم انيلاسيون دو ليفي وغادي ديروا لا كرياسيون دان نوفيل ليفي بواحد ليشيونس اللي غتكون من بعد ديال ديك ليشيونس. مثلا دابا حنايا aujourd'hui on est le 22 mars جا علم لك انه داك ليفي اللي عطاك داك ليفي اللي عطاك ليشيونس ديالو كانت في لو 30 مارس ما غيكونش واجد. غادي تانيليو داك ليفي وغادي ديروا اون كرياسيون دان نوفيل ليفي وليشيونس ديالو غتكون في لو 34. وبيان سور غادي يكونوا دي فري دو روتار اللي غادي تزيدهم عليه في داك ليفي. بالنسبه للكا الثاني، الكا الثاني ليفي ني با ديتوني بار لو تيرور. ليفي ما بقاش عندك درتيلو لا ريميز على ليسكونت او درتيلو لوندوسمون. هنايا كنهضروا على لافونس دو فون. لافونس دو فون شنو هي انه نتايا كفورنيسور غادي دير له ان افونس دو فون، غادي تسبق له الفلوس لداك الكليون ديالك اللي عطاك ليفي، غادي تسبق له الفلوس في الكونت ديالو باش داك ليفي اللي انت درتيه الونكيسمون او لا اوندوسيتيه من غادي يمشي لو بينيفيسيير يتخلص فيه غيلقى الفلوس عند لو تيري. فاهمين؟ عاد نتايا لا دوزيام اوبيراسيون كدير الامبوتاسيون دي فري دو روتار كتزيد عليه دي فري اللي كيخلصهم. ولا تروازيام بارتي هي لا كرياسيون دان نوفيل ايفي اللي كيكون فيه المونطون ديال ليفي القديم بلس لي فري دو روتار من انتيري دو روتار فري بوستو اكسيتيرا اكسيتيرا. دابا غادي ندوزو لواحد ليكزومبل باش نحاولو نفهمو اكثر. هاد ليكزومبل ديالنا عندنا الترافاي افير enregistrer ces opérations au journal chez Petronad et chez Léopard. Première opération كيف ما قلنا annulation de l'effet initial. علاش هاد l'annulation de l'effet initial؟ حيت شنو عندنا في l'opération الاولى le 24 le client Petronad informe son fournisseur Léopard qu'il ne pourra pas payer à l'échéance de 34 la traite numéro 78 du nominal 6000 dirhams et il demande un report d'échéance. هنايا هاد لو كليون بيتروناد علم الفورنيسور ديالو ليوبار بلي ما يقدرش يخلص في ليشيونس ديال لو 34 et il demande un report d'échéance. كي دوموندي ديك ليشيونس ديال لو 34 يمدد له ليشيونس. كاين حتى لهنا راه ما عندنا اوكين écriture comptable لانه يلاه في لو 24 يلاه كاين اون دوموند دانيولاسيون. لونتربريز اللي معنيه بالامر اللي هو لو فورنيسور ليوبار مازال ما دار والو حتى لو 25 عاد عندنا لونتربريز ليوبار انول لا تريت نيميرو 78 يتير اون نوفيل تريت نيميرو 79 او 35 يعني انولينا لا تريت اللي كانت قبل ليشيونس ديالها لو 34 ودرنا اون نوفيل تريت لي ليشيونس ديالها حتى لو 35 يعني درنا اون بروغاسيون ديشيونس ديال شهر. Compte tenu des intérêts à 10% et des frais de correspondance de 15 dirhams et d'un timbre fiscal de 5 dirhams. Le 27/4, l'entreprise Petronad accepte une nouvelle traite numéro 79. Le 24, aucune écriture comptable. Il y a une demande d'annulation. Le 25, l'entreprise Léopard annule. Il a tiré une nouvelle traite. Il y a une lettre de change. La lettre de change, c'est maintenant l'acceptation. L'acceptation, mais j'ai le 27/4. Il y a le 24, on n'a aucune écriture comptable. Le 25/4, on a l'écriture de l'annulation ou plus l'écriture de l'imputation des frais de retard. Ou le 27/4, on a la création d'un nouvel effet. C'est ce que nous allons voir d'abord, la correction.
Première opération d'annulation de l'effet initial. Chez Léopard, il a débité le compte client et il a crédité le compte client effet à recevoir pour annuler l'effet de commerce. Chez Petronad, à son tour, il a annulé la dette en créditant le compte fournisseur et en débitant le compte fournisseur effet à payer. Il a annulé l'effet de commerce en débitant le compte fournisseur effet à payer et en débitant le compte en créditant le compte fournisseur. Pour la deuxième opération, il y a l'imputation des frais de retard. Le fournisseur Liopa doit imputer les frais de retard sur son client, Petronat. Les frais de retard, les intérêts de retard, plus les timbres fiscaux, qui sont au montant de 5 dirhams, plus les frais de correspondance, qui sont au montant de 15 dirhams. La méthode de calcul des intérêts, donc c'est la valeur nominale, qui est 6000, fois 10 le taux d'intérêt, fois 30, la prorogation d'échéance qui est le 34 jusqu'au 35, donc 30 jours, le nombre de jours, divisé sur 36 000. Le taux de TVA c'est 20%, donc c'est 10. Les frais fiscaux, les timbres fiscaux, les frais de correspondance, ce sont des produits à l'entreprise Léopard. À la déchet, le compte, transfert de charges d'exploitation, 77. L'exemple de la correction de les comptes dialogue, transfert des charges d'exploitation entre charges externes, les frais de correspondance, ou transfert des charges d'exploitation, impôts et taxes, les timbres fiscaux. Donc, l'écriture chez Petronat. Chez Petronat, les frais de retard, ce sont des charges. Alors, l'intérêt des emprunts et dettes pour les intérêts de retard, l'état TVA récupérable sur charge 20%, c'est 10. Les frais postaux et les droits de douane et de timbre. Droits d'enregistrement et de timbre. Alors, les frais postaux, les droits d'enregistrement et de timbre, on fait les comptes dialogues, le sous-compte. Les comptes dialogues, frais postaux et frais de télécommunication, 61 ou 67 impôts, taxes et droits assimilés. L'intérêt, c'est la même méthode. C'est la valeur nominale 6000 fois le taux d'intérêt 10 fois 30 le nombre de jours sur 36 000. Alors, après l'annulation de l'effet initial et l'imputation des frais et des intérêts de retard, le tireur crée un nouvel effet à une date plus lointaine. Donc l'échéance de l'effet qui fait le 35 ou réconfie la valeur de l'effet initial qui est 6000 plus les frais de retard qui sont 80 ou les slide leaders. Alors l'écriture chez Léopard, on va débiter le compte client et faire recevoir. L'équipe a une nouvelle traite pour un crédit le compte client pour annuler la créance envers le client Petronat. Alors que pour l'écriture chez Petronat, on va débiter le compte fournisseur pour annuler la dette pour un crédit le compte fournisseur effet à payer. Il y a une création d'un nouvel effet de commerce. Alors d'abord le cas الثاني هو أنه l'effet مازال أنه le client علمنا avant l'échéance ولكن l'effet ما كاينش عندنا. L'effet a été déjà يا إما remise à l'escompte أو لا endossé. هنا dans ce cas le tireur avance les fonds كيف ما قلنا كنديروا en avance de fonds au tiré pour assurer le paiement de l'effet à l'échéance et créer un nouvel effet. Donc في هذه الحالة شنو كنديروا؟ في هذه الحالة حنايا كأونتربريز كنديروا ان افونس دو فون لو كليون ديالنا باش يخلص ديك لا ديت اللي ديجا حنايا درنا لها لا ريميز على اسكونط ولا اوندوسيناها ولا دوزيام بارتي كنتفاهموا معاه وكنديروا لا كرياسيون دان نوفيل ايفي. في هذا لو كا كيكون عندنا 3 اوبيراسيون. لوبيراسيون الاولى هي لافونس دو فون، لا دوزيام اوبيراسيون هي لامبيوتاسيون دي فري دو روتار، لا تروازيام اوبيراسيون هي لا كرياسيون دان نوفيل ايفي. دونك 3 اوبيراسيون بحال الكال اللي داز غير هو في البروميير اوبيراسيون اللي كتبدل هنايا عندنا افونس دو فون وفي لو كال اللي داز كيكون عندنا اون انولاسيون دو ليفي. غادي ندوزو لواحد ليكزومبل باش نفهمو اكثر.
Alors le client SLL avise son fournisseur Naïb qu'il ne pourra pas payer à l'échéance du 31-3. La traite numéro 34 du nominal de 3000 dirhams, il lui demande un report d'échéance. Donc il y a une demande de report d'échéance. Le 26-3, l'entreprise Naïb avance 3000 par virement bancaire au compte de son client SLL car l'effet ne peut pas être récupéré. Alors, le 22-3, mais le client SLL avise son fournisseur Naïb qui ne pourra pas payer à l'échéance. هو ما عارفش هذاك الفورنيسور نايب واش مازال l'effet مازال عنده او دار له لا remise à l'escompte ولا l'encaissement ولا اندوساه. حتى le 26-3 عاد le client نايب شنو دار دار له un avance de fonds. علاش؟ حيت l'effet ne peut pas être récupéré. l'effet ما بقاش عنده. هنايا عاد مور ما دار له avance de fonds et il tire sur SL une nouvelle traite numéro 35 payable le 34. Donc le fait que l'échéance ديالو le 31-3 alors que le nouveau effet l'échéance ديالو le 34. Compte tenu des intérêts de retard, les frais de retard, les intérêts de retard et des frais de correspondance de 20 dirhams et d'un timbre fiscal de 5 dirhams, TVA 20%. Donc le 26-3, deux opérations. L'opération de l'avance de fonds ou l'opération de l'imputation des frais de retard. Tel le 28-3, l'entreprise Naïb accepte la traite numéro 35. Alors, les écritures, premièrement, l'écriture de l'avance de fonds. Alors, chez Naïb, on va dire une avance, le client dit SLL, باش يخلص داك l'effet اللي déjà ما بقاش عندنا. Alors que chez SLL, il va recevoir l'avance de la banque, alors qu'un débité la banque, ou qu'un crédité le compte fournisseur. هذه بالنسبة la première opération de l'avance de fonds. D'abord, l'imputation des frais de retard, toujours le 26-3. Alors, بالنسبة l'entreprise Naïb, il va débiter le compte client, il va créditer l'intérêt produit assimilé, TVA facturé, transfert des charges d'exploitation, autres charges externes et transfert des charges d'exploitation, impôts et taxes. Les comptes que nous avons fait l'opération de l'avance de fonds, le cas de la prorogation d'échéance. Alors que chez SL, l'intérêt, les frais postaux, les droits d'enregistrement et de timbre, ce sont des charges. Ce sont des charges qu'il doit payer, alors qu'il trouve le compte fournisseur. Menindiro la création d'une nouvelle effet, le fournisseur n'a pas de facturer كلشي اللي هو اللي ملي كنقولوا كلشي يعني كنقصدوا la valeur nominale ديال l'effet plus les frais de retard على son client SL. La valeur nominale اللي كانت 3000 plus 61 اللي هما les frais de retard. بالنسبة ل SL il débiter le compte fournisseur et créditer le compte fournisseur et fait à payer l'équilibre la création d'un nouvel effet. D'abord, le cas الثاني. Le cas الثاني هو أنه le client اللي عطانا l'effet de commerce mais كيعلمناش أنه ما عندوش الفلوس في لا بنك حتى كتصوني لنا لا بنك كتقول لنا ودي داك l'effet اللي درتو له لا remise à l'encaissement راه رجع impayé. Donc هنايا عندنا deux cas. Deux cas peuvent être envisagés selon que l'effet a été remis à l'encaissement ou à l'escompte. Le cas الأول, l'effet a été remis à l'encaissement. Dans ce cas, la banque retourne l'effet au bénéficiaire et débite son compte des frais d'impayé. كيفاش؟ هنايا كنا درنا la remise à l'encaissement. و la banque في الكال العادي كيف ما شفنا لا سيركيلاسيون دي زيفي كتصيفط لنا ان افي دو كريدي يعني الفلوس دخلوا لنا لا بنك. هنايا في هذا الكاد ديفي امبيي لا بنك كتصيفط لنا ان افي دو ديبي يعني ليفي ا ايتي امبيي ولا بنك خدات لا كوميسيون ديالها وخلصنا لي تيفي ريكوبيرابل يعني لا بنك تكريدات لا بنك غادي نكريديتو لا بنك بالمونطون ديال لي تيفي ريكوبيرابل سور شارج على سيرفيس بانكير. وحنايا غنمشيو نتفاهموا عاد مع لو كليون ديالنا. Donc, lorsque l'effet a été remis à l'encaissement chez la banque, dans ce cas, la banque retourne l'effet au bénéficiaire accompagné d'un avis impayé.
هادشي هو اللي قلنا. ندوزو ليكزومبل لو 28/9. L'entreprise Tisserla a remis pour encaissement la traite numéro 12 échéant le 39 du nominal 5000 dirhams tiré sur son client Zakat. Le 1/10, la banque retourne à Tisserla la traite numéro 12 impayé avec un avis de débit numéro 45 comportant les frais suivants: frais de retour hors taxe 40 dirhams, TVA 4 dirhams. هادشي اللي قلنا. دابا في le 28/9 يلاه درنا la remise à l'encaissement كيف ما شفنا في الكور ديال la circulation des effets. غادي نديبيتيو effet à encaisser ou à l'encaissement, غادي نكريديتيو le compte effet client effet à recevoir. في le 1/10 بلاصه ما تصيفطنا لا بنك افي دو كريدي اللي كيبين انه الفلوس دخلونا لا بنك، لا صيفطات لنا ان افي دو ديبي. هادشي اللي كيبين انه لي في n'a pas été payé. الوغ كو حنا اللي خصنا نخلصوا عاد دي فري دو روتور اللي بحال لي كوميسيون كان في ils font partie du compte service bancaire كنخلصوا عليهم التي. في le 2/10 l'entreprise Tisserla tire sur l'entreprise Zakat une nouvelle traite numéro 13 d'un montant égal au nominal augmenté des faits d'impayés et des intérêts de retard de 30 dirhams, TVA 20%. La traite est acceptée le même jour par l'entreprise Zakat. Donc كيف ما قلنا حتى le 1/10 la banque رجعت لنا la traite impayée وخلصنا la banque les frais de retour au TVA. دابا ملي غنمشيو عند لونتربريز تيسيرلا وغنتفاهموا معاها باش نديروا لا كرياسيون دان نوفيل ايفي، خصنا نفاكتوريو عليها بعدا هاد لي فري دو روتور ديال 40 درهم والتيفيه ديال 4 درهم بلوس لو نومينال ديال 5000 درهم اللي ما خلصتناش فيه بلوس لي زانتيري دو روتار اللي غيكونوا كي فون بارتي دي فري دو روتار. دابا لو طرافاي ا فير انregistrer ces opérations au journal chez Tisserla et chez Zakat. Pour la première opération chez Tisserla كيف ما قلنا غادي يمشي ديبيتي effet à l'encaissement ويكريديتي كليون effet à recevoir. نهار اللي غيوصلوا لافي دو ديبي كيبين انه الفلوس ما دخلوش لا بنك، دونك غادي يديبيتي لو كونت كليون حيت ديك 5000 ما تخلصش داك ليفي اللي درناها على لونكيسمون ما تخلصش، دونك 5000 غادي ترجع لو كونت ديال كليون وغادي حنايا نخلصوا لي سيرفيس بونك لي فري دو روتور اللي هما الكونت سيرفيس بانكير و ليطا تي في ريكوبيرابل سور شارج وغادي نكريديتيو ايفي ا لونكيسمون ونكريديتيو لا بنك ب 44. في لو 1/10 درنا لافي دو ديبي نيميرو 45. هاد هنايا علاش مونسيونيت هاد لافي دو ديبي نيميرو 45 باش نبينو انه هاد لي فري ديال سيرفيس بانكير و ليطا تي في ريكوبيرابل سور شارج اللي كنا خلصنا لا بنك راه فاكتوريناهم على لو كليون زكاة بلوس لا فالور نومينال ديال لي في القديم بلوس لي زانتيري دو روتار اللي حتى هما معاهم تي في فاكتور. يعني هاد لانتيري اي برودوي اسيميلي وليطا تي في فاكتوري هادو هما لي فري دو روتار، الوغ كو هاد السيرفيس بانكير وليطا تي في ريكوبيرابل سور شارج هما لي فري اللي خلصنا لا بنك وفاكتوريناهم على لو كليون زكاة. حيت هاد لي دو هاد الشارج ديال السيرفيس بانكير وهاد لا كريونس ديال التي نتيجة ديال داك لي في ام بي ديال لو كليون زكاة على داكشي فاكتوريناهم عليه. دابا شي زكاة في لو 28/9 شنو درنا حنايا كاونتربريز Tisserla مشينا درنا لي في الونكيسمون هو ما مشالوش الحال في هذيك لوبيراسيون. في لو 1/10 رجعت لنا لا بنك لي في ام بي ما مشالوش الحال في ديك لوبيراسيون. حتى لو 2/10 منين نصوني قلنا له ديك لي في راه ام بي وهذا راه خصنا انوليوه ونديروا واحد لي في جديد، هو غادي يمشي انولي داك لي في حيت هذا كان نهار عطاه لينا كان في الكريدي، دابا غادي انولي اون لو ديبيتون وهذا الفورنيسور غادي يرجع المونطون اونفير لو فورنيسور Tisserla ب 5000. عاد غادي يمشي يكونطابيليزي لا نوفيل تريت en débitant le compte fournisseur وغادي يخلص لينا لي سيرفيس بانكير اللي كنا حنايا خلصناهم لا بنك وغادي يخلص لينا لي زانتيري اللي هما لي زانتيري دو روتار الوغ كو تي في غادي هو بالنسبه لي سي تي في ريكوبيرابل سور شارج سواء هاد الديس راه داخله فيها الكات ديال السيرفيس بانكير 4 درهم ديال السيرفيس بانكير و 6 درهم ديال تي في على لي زانتيري دي زومبران ايديت.
حيت بالنسبه ليه هو غادي يجمعهم في ايطا تي في ريكوبيرابل الوغ كو بالنسبه لينا حنايا كاونتربريز تيصير لنا كنا كريديتينا ليطا تي في ريكوبيرابل سور شارج بكات حيت كنا ديجا خلصنا هاد لابونك ومن بعدها من فاكتوريناها على شيء على زكاه كريديتيناها بكات وبالنسبه للانتيغي دي زومبران ايديت كنا التي ديالو استعملنا لو كونت ايطا تي في فاكتوري حيت ما كانوش خلصناهم من لابونك حيت ديك التي في فاكتوري كانت على لي زانتيغي دو روتار فاهمين. وبالنسبه للفورنيسور اف ا بي هنايا غادي يتفيغورا لو مونطون ديال لا نوفيل تريت اللي هي 5080. هادشي اللي كاين بالنسبه الى كان لي في رومي ا لونكيسم. دابا غادي ندوزو لاخر كا هو انه الا كان لي في روميز ا ديسكونت. هنايا كيف ما شفنا في الكور ديال سيركيلاسيون دي زيفي دو كوميرس ملي كنديروا لا روميز ا ديسكونت ما كتكون عندنا اوكين اكريتور كونطابل موراها ملي كتصيفط لنا لا بنك افي دو كريدي كنديبيتيو لا بنك وكنديبيتيو سيرفيس بنكير ايطا تي في ريكوبيرابل سور شارج وكنكريديتيو لو كونت ديال كريدي ديسكونت. داك كريدي ديسكونت كيبقى هكذاك حتى ليشيونس منين لو كليون ديالنا كيخلص لا بنك عاد كنديروا واحد ليكريتور كان انيليو بها ديك لا روميز ا ديسكونت كنديبيتيو لا روميز ا ديسكونت عفوا الكونت كريدي ديسكونت كنديبيتيو لو كونت كريدي ديسكونت وكنكريديتيو لو كونت كليون اي في ا ريسيفوار. هادشي في الحاله العاديه منين لو كليون كيخلص لا بنك. ولكن في حاله ما الا داك لو كليون ما خلصش لا بنك يعني لا بنك عطاتنا كريدي ديسكونت ولكن من وصل ليشيونس لو كليون ما خلصش لا بنك هنايا شنو غادي نديرو؟ هنايا لا بنك كتقول لك رجع لي الفلوس اللي عطيتك هاك لي في ام بي ديالك وسير تفاهم بينك وبين الكليون. هنا في هاد ليكزومبل باش نفهمو مزيان لو 311 لا بنك روتورن ا لونتربريز سيف لا تريت نيميرو 23 امبيي ا لافي دو ديبي نيميرو 56 سويفون. يعني هنا هاد لونتربريز سيف كانت ديجا دارت لا روميز ا ديسكونت لواحد لي فيت كوميرس وفي لا دات ديال لو 311 كانت ليشيونس وديك لو كليون ديال لونتربريز سيف اللي هو نصرو ما باياش لا بنك دونك لا بنك روتورن ا لونتربريز سيف لا تريت نيميرو 23. هاد لا تريت نيميرو 23 كان عندها ليشيونس ديالها لو 31 10 اي دو نومينال 2500 a été tiré sur le client solo le 24/9 et escompté à la banque le 2/10. يعني في le 2/10 l'entreprise كانت escomptات هذاك اللي فيت كوميرس اللي شدت مع نصرو ولا بنك اكسبتي هاد لا ريميز ا ديسكونت وعطاتها الفلوس ولكن في لا دات ديشيونس اللي هو كان لو 31 10 لو كليون نصرو ما خلصش لا بنك دونك في لو 311 l'entreprise عيطات عفوا في لو 311 لا بنك عيطات l'entreprise سيف قالت ليها ها لي في ام بي ديالك رجعي لي الفلوس ديالي وتفهمي بينك وبين الكليون ديالك نصرو. عندنا دونك في لو 411 l'entreprise safe tire sur son client Nsro une nouvelle traite numéro 24 d'un montant égal au nominal majoré des frais d'impayés et des intérêts de retard de 40 dirhams hors taxe. TVA 20%, la traite est acceptée le même jour par Nsro. دابا هنايا شنو هما لي زوبيراسيون اللي عندنا؟ لوبيراسيون الاولى هي لي ريلاتيف لافي دو ديبي نيميرو 56. يعني حنا اخر اوبيراسيون كانت عندنا مع لا بنك في تجاه هاد لي فيت كوميرس هي نهار اللي قبلت لا بنك لا روميزا لي سكونت ديالنا يعني كنا كريديتينا كريدي ديسكونت وديبيتينا لا بنك وسيرفيس بنكير وليتا تي في. دابا منين وصلت لي شيونس راه لو كليون سرو ما خلصش لا بنك دونك شنو دارت لا بنك في لو كال عادي شنو كنديرو في لو كال عادي كنديبيتيو كريدي ديسكونت وكان كريديتيو كليون اي في ا ريسيفوار. هنايا لا هنايا شنو غادي نديرو يلا فكروا شويه هنايا غادي نديبيتيو لو كريدي ديسكونت وغادي نديبيتيو سيرفيس بنكير ليطا تي في ريكوبيرابل سور شارج وغادي نكريديتيو لا بنك لانه لا بنك كتقول لك خلصني انا داكشي اللي عطيتك وتفهم بينكم وبين لو كليون دونك غادي نخلصوا لها لو مونطون ديال كريدي ديسكونت بلس الكوميسيون اللي هي 20 في هذا لو كا والتي في اللي هي 2 فاهمين. وغادي نمشيو نانوليو داك لي فيت كوميرس اللي كان عندنا مع لو كليون نصرو وغادي نديرو لا كرياسيون دان نوفو ايفيت كوميرس. بالنسبه لا كوريكسيون ندوزو لها دابا باش نشوفو شنو كاين. ها هو في لو 311 لا تريت نيميرو 23 ام بي لا بنك صيفطاتنا ان افي دو ديبي دونك غادي نكريديتيو لا بنك 2522
وغادي نديبيتيو كريدي ديسكونت ب 2500 حيت هذاك هو المونطون ديالو سيرفيس بونكير ب 20 و ايتا دو ريكوبيراسيون شارج ب 2 غادي في لو 411 غادي نانوليو لا تريت نيميرو 23 دونك باش نانوليو اون تريت غادي نكريديتيوها كليون اي في ا ريسيفوار و نديبيتيو كليون بالنسبه لا كرياسيون ديال لو نوفيل تريت puisqu'elle a été acceptée le même jour le 411 donc غادي نديبيتيو كليون اي في ا ريسيفوار و كريديتيو كليون بالمونطون ديال 2500 ولكن في لا نوفيل تريت غادي تدخل لا فالور نومينال ديال لي في اللي قديم هي 2500 بلس سيرفيس بونكير و ليتا تي في ريكوبيرابل سور شارج هادو هما اللي خلصنا لا بنك ملي صافتنا افي دو ديبي خصي تفاكتوراو على الكليون ونصرو بلس لي زانتيغي دو روتار و ليتا تي في فاكتوري ديالهم فاهمين دابا دوزو شي نصرو في لو 3011 هو ما عنده اوكين اكريتور لانه لا بنك صيفطاتنا ان افي دو ديبي هو ما وصلو والو حتى لو 411 عاد صونينا قلنا له ودي داك اللي في اللي كنتي صيفطتي لنا راه خرج ام بي دونك شنو دار هو بالدور ديالو مشى انولا داك لي في ولا لا تريت في هاد لو كا en créditant le compte fournisseur effet à payer ou en débitant le compte fournisseur. هنايا شي نصرو باردون نشوف غير واحد الحاجه هنا وي هنا كاين واحد الغلط هنايا راه العكس هنايا عندنا اون انولاسيون دو لا تريت دونك غادي نديبيتيو لو كونت فورنيسور effet à payer اللي هو 4415 وغادي نكريديتيو لو كونت فورنيسور 4411 وباردون على هاد لافوت هنايا عندنا اون انولاسيون دو لا تريت هاد ليكريتور اللي دايرينها هنايا ديال لا كرياسيون وغادي ندوزو لاخر اكريتور اللي هي لا كرياسيون دان نوفيل ايفي هنايا غادي نديبيتيو لو كونت فورنيسور 4411 ب 2500 اللي هي لا فالور نومينال ديال اللي في القديم سيرفيس بونكير 20 هما اللي خلصنا لا بنك كنفاكتوريوهم على لو كليون نصرو l'intérêt des emprunts aidés اللي هما les intérêts de retard 40 و l'état TV récupérable sur charge هنايا عاوتاني هو بالنسبه ليه راه كلشي état TV récupérable sur charge سواء لي دو ديال لافي دو ديبي او لا لي 8 ديال relative l'intérêt des emprunts aidés و دونك بالنسبه لي في جديد المونطون ديالو غيكون 2570 وغادي نكريديتيو لو فورنيسور اف ا بي بهاد لو مونطون الوغ حتى لهنا كنكونوا سالينا الدرس ديال اليوم اللي كان على لا دوزيام بارتي ديال لي زيفيت كوميرس كنتمنى تكونوا استفدتوا وشكرا جزيلا على المتابعه وإلا عندكم اي تساؤلات ولا خليهم في لي كومونتير وحظ موفق للجميع.